يمكن موضوع الشخير في الأطفال هو سهل في التعامل معاه، لأن معظم حالات الشخير في الأطفال بتكون سببها تضخم اللوز واللحمية، وبمجرد استئصال اللوز واللحمية، ودي عملية سهلة جدا، معظم المشاكل دي بتتحل. المشكلة في الكبار، يعني واحد كان طول عمره ما بيشخرش وجاه حوالين ال 40 سنة كده بدأ يشخر. هنبدأ ندور في العيان ده، هل وزنه زاد؟ هل حصل كسل في الغدة الدرقية؟ هل بدأت عضلاته تضعف؟ الشخير بالظبط بيحصل لما البلعوم يتسد مع شفط الهواء، يعني واحنا نايمين الرئة بتشفط الهواء فبتشفط البلعوم معاه. لو شفطته جزئيا بيحصل شخير، لو شفطته كليا بيحصل انقطاع للتنفس والعيان بيصحى. السمنة تعمل، بعض الأورام تعمل، تضخم اللوز في الكبار يعمل، ترهل قاع اللسان يعمل، ارتخاء الحنجري في الكبار يعمل، أسباب كتير قوي.